السلام عليكم. وكي دايرين؟ كي دايرين مع قصصكم؟ اي قبل ما نبداو القصة نقولوا دوك جوج كليمات، ياك كيعجبوكم؟ انا عارفهم كيعجبوكم، حيت كان كيوعيوني انا وانتوما. والله العظيم انا كنفيق ملي كنقول لكم حنا كنا قصص، وبصح والله العظيم مخيكره اللي تقول انا راسي تجلس معايا هكا في الارض غنسوقلها نقعدو قصص هما. والله كاع اللي تقول لي كاع انا وما عمر كان عندي مشكل وحياتي كلها زوينه، نقول انا نوضي تقعدي من حدايا عاد زفطي. المهم حنا كنا قصص، واللي ما مجروح مبرقق، زعما اللي ما عندوش شوية عنده شله ولا والي. ركزوا ركزوا في الصباغه. ملي كنبدل كنفرق فرحانة براسي، ودرت لكم طابقت لكم اللون مع هذا باش دوك الناس اللي ما كيركزوش في القصة يلقاو فين يركزوا. والله يبقاو يركزوا في الضفار، يركزوا لك في التيشورت، يركزوا لك هكا. واحد النهار واحد خيتي قالت لك واه النجمة السوداسيه، بقات تكتب تكتب تكتب، مشات تبعتني كدور عندي في الفيسبوك وتابعني في تيك توك، حق الله، وكتقول لهم شتي هذيك راه دايرة النجمة السوداسيه. هويله ركزي في القصة يا الهويله، راه تستافدي منها انتي وتريكتك، وبقاي مركزه فيا انايا. المهم اليوم جايبه لكم قصة طاليانيكا، مولاتها طاليانيكا صاحبتي وسميتها تينا. والله العظيم سميتها تينا. دابا المشكل انا راه ما باغاش نعاود قصتها. والله دابا غير هي ديما كنهضر انا وياها وكنضحكوا وكذا وكذا، وهي تضرب لك الطن القصة، وانا نقول علاش ما نعاودش قصة تينا تا كيستافدوا منها الناس. والله العظيم هذه مسكينه الله عمرها صحايبتي ومن بكري نهار يلاه جيت للطالقان، ظريفة وبعقلها وبنت عائلة، عندها واحد الفيس واحد حد قد صغير قد دوكا. وكاين عندنا حنا المغاربة ماشي كلشي، غير حنا كنتعاماو، حنا كنبغيو وكنديروه ولكن كنتعاماو. دوك العيالات اللي كيكونوا كيبغيو الرجال كتحيد هذا وتشد هذا وتحيد هذا وتشد هذا، هي هكا كتجوج وطلق، شنو ندير لها؟ هي هكا. ولكن قلت لها راه حنا عادي، حتى حنا راه عندنا، وحنا راه المخيره فينا ما كنعممش. المهم هذه تينا بنت عائلة، ومها وباها ساكنين في الجنوب الايطالي، جنوب الطاليان كاينين فيه. غنقول لكم بحالاش بغيت نقارن لكم دابا، اللي جيت نقارن لكم تخرج لقى ثاني شي وحده، اللهم غنقول داكشي اللي كاين. الجنوب ديال الطاليان هما عروبيه، باقيين شوية متاخرين على الشمال، ماشي بزاف ولكن شوية باقي عندهم حتى هما يشوفوا المراة يبقاو يحقوا فيها، فيهم حتى هما التعاويد ويجلسوا حتى هما يبقاو يعاودوا في عباد الله فيهم. اما الشمال هنا ما يتسوقش لك، ما عندوش وقت لك، والله ما يعاود فيك، ما يتقول فيك، ما يشوفك، كيصيب راه ضاربه وصداع ولا زايد وخليك. الشمال ما الجنوب قرابي لينا شوية، عزيز عليهم يتجمعوا من نابولي لهي، هي من الجنوب لهي قريبه وضربوا شيشيليا لهي. المهم هاد السيدة قالت لك والديا كاينين تما ومسك عليهم الله، عندهم الفلاحة وعندهم شركة وعندهم طالقان ما نقولش لكم. المهم السيدة ساكنة في الشمال ولكن جايبه معاها التقاليد ديال هي ديال الجنوب عندهم. هما راه دابا الناس اللي في طاليان غادي يعرفوا هاد القضية، عارفين بان الشمال ماشي هو الجنوب والناس عليه ماشي هما الناس تاعنا. وغا من نابولي لهي كتلقى حتى هما يا نداو تيتكرديو والعيالات وتكامشوا والشواكل وبوتربح وتيتي والسحور وهذا داكشي كامل اللي عندنا حنا عندهم هما من نابولي لهي، لكن من نابولي هنا لا. المهم السيدة جات للشمال، علاش جات؟ كانت زوجات بواحد الشويبيني ومسك عليه الله وداير ليها الدار وداير ليها يعني ماشي دار، فيلا. انا مشيت لعندها فيلا ب la cave وكذا وكذا وعايشة بخير وكذا. والمهم الشويبيني ولدت معاه 3 تاع الوليدات الطاليانيك. الله واحد النهار بقيت نسول فيها، دابا انا مع هويله، نتوما تعرفوني انا هويله، كنسول فيها كنقول لها تينا فين هما ولادك؟ عندها ولد واحد كيدور. قالت لي ولدي مشى مع صاحبته وبنتي مشات مع صاحبها. والله العظيم عادي، هذيك ساكنة البنت ساكنة مع صاحبها عادي في المعادي. قلت لها وهي تقول لي واش ندير ليهم؟ ما بغاوش الدري عنده 10 سنين عا شوية كبرت وبغى يمشي الله يعاونو. الطاليان عندهم عادي في المعادي هادشي، انا ما نقولش لكم لا وعيب وحرام ولا، هما عيب والحرام عندهم. هي تسيب شي واحد كياكل العصا ولا مسكين ما عندوش ولا كيتكرفسوا عليه ويزيد ويخلي، يعني ما يمشيش يشهد لك، يشهد بالحق، هما تيشهدوا بالحق. والعيب والحرام هو مثلا يخون شي واحد، العيب والحرام يلقى بحال الشكل اللي عندنا حنا سميتو في موريتانيا، ما نقولوش المغرب، موريتانيا، حنا ما نعايروش بلادنا. بحال دابا تمشي يلعبوا الحرامية مثلا، تمشي شي ادارة وبغيت تصاوبي شي ورقه، هاو يشدك غير المقدم ديال موريتانيا ويبقى يدقدق فيك، وراه بغيت هادو ما عندهم عيب، هما ما كايناش عندهم هاد القضيه. والله والعيب والحرام عندهم هما. الا صابوا شي حد جيعان وعائلة ما عندهمش والراجل مسكين مريض ويشوفوه ويخليوه يزيدوا، لا ما كايناش هذه، من المستحيل عندهم. هذه هي الحرام عندهم هما، يوقفوا معاه الدولة وتوقفوا معاه الجيران والناس ويديروا مع الوليدات ويقريوهم والمراة. والعيب والحرام حقا لا صابوا المراة كتاكل في العصا ويخليوها بحال هكا، راه الراجل كيضرب فيها صافي ماشي ويك ويك، عيطوا لك على الوكيل وال gendarme والبوليس ويك. يعني عندهم واحد العيب والحرام ديالهم ما كايناش في موريتانيا والله. واخا هما القضية ديال تبوس هذا، تنعس مع هذا، دير مع هذا، عندهم هما عادي، حيت هذاك الشيء تفاهات تفاهات. الحاجة المهمة هي هاد، واحد راه عائلة كتموت حداك بالجوع وانت كتفرج فيها. لا الوزير ديالهم الوزراء وداك الشيء والله العظيم ما عمرنا سمعنا شي واحد النصب والحسي. دابا المغاربة غينقزوا لي، حيت شحال واحد كيقول لك لا داكشي اللي عندنا عندهم. انا كنهضر على موريتانيا ما كنهضرش على المغرب، يعني باش ما نبقاش نتكامش انا وياكم في les commentaires. رجعوني للقصه، حيت الطاليان انا حيت ما كنبغيش نعاود قصص الطاليانيه باش ما نبقاش نقارن، والله العظيم المقارنة كتجيني شويه. ولكن اليوم انا اي حاجة قارنتها لكم حسبوها مع موريتانيا، ماشي بلادنا موريتانيا، كنقارن موريتانيا مع الطاليان، ايوا خلينا باش نبقاو زوينين. المهم هاد السيدة صديقه ديالي تنعرفها، ولدت مع الراجل الشويبيني، مول الامانة دا امانته مات، خلى ليها ال petite villa. حيت كنقول petite villa حيت انا ماشية ليها صغيرة زوينه، وخلى ليها الوليدات. الولد مشى عند صاحبته، البنت مشات عند صاحبها، بقات هي والوليدات صغيور عنده 10 سنين. فقالت لك الوحداني كاع بنادم تيبقى بوحدو واش يدير وتيتي وتالا. المهم دايرة فاتحة واحد الشركة هي ديال ال ménage، يعني مثلا شركة فيها العيالات اي بلاصة بغاو عيالات يجفوا هي عندها تليفونات تتعيط لهم، سيري البلاصة الفلانية تجي سيري كذا، بغاو صباغه، بغاو نجاره، شركة ديال nettoyage، شركة ديال هكذا ديال النظافة ديالها هي، عندها التليفون PC خدامه بها، تصيفط من هنا تصيفط من هنا، وشاده طوموبيلتها تخلص من هنا تخلص من هنا تخلص من هنا، وهي ما خدامه ما ردامه. هي عا كتجيب الناس وكتجيب بزاف الناس دوك سترانيين، يعني البرانيين، كتجيب فيهم مغاربة، sud-américains، مصريين، هادو هما اللي عز عليهم البنية وعز عليهم داكشي، كتجيبهم وكتخدمهم عندها، كتقول لهم كل واحد يبقى في دارو فين ما كتبغي، بغات نجار، بغات صباغ، بغات واحد يصاوب شي روبيني، بغات jardinier، بغات العيالات اللي كيجفوا، بغات هذيك، كتعيط لهم في التليفون، كتخلصهم هي على حسب الشركة ديالها هي في الشهر، كيحسبوا لهم السوايع، كتقول لهم السوايع اللي خدمتو كتخلصهم. هذه خدمة زوينة كيديروها بزاف، كاينين بزاف، كنعرف بزاف ديال الناس دايرينها جالسين في الدار ودايرينها. كنت بغيت نديرها انا ولكن ما قاداش، ما سالكاش والله. كتبقاي جالسة هكا بال PC ديالك كتجري التليفونات ديال الناس، صافي كتعرفي الناس الشركات هذه كيبقاو يعيطوا لك، بغينا 4 ديال البنات يجفوا لنا هنا، بغينا واحد جوج يصاوبوا لنا واحد الدوش، بغينا واحد 3 يصبغوا لنا واحد المحل، بغينا كذا، وهي كتصيفط. المهم هاد السيدة بخير، حيت صديقه ديالي انا كنعرف الخدمة ديالها مزيان. المهم قالت لك بخير، ولكن واقعه في واحد الزنقة، طايحة في واحد الزنقة مسدودة، هي ديالها ديال الوحداني كاع وباغا حبي حناني، وعندك صحابك عن المغاربة اللي كيبغيو حبي حناني، لا تا يعني حتى هما كيبغيو شي واحد يقول لها صباح الخير وحبيبه وبوسيني وفطورك زين، غداك زين، فورمتك زينة، كسوه زينة، حتى هما ويك ويك الرومانسية خارجه من عندهم. المهم قالت انا مع دوك الوليدات ملي تشنقوا داروا دايرة ملا هي وقتها، يعني هي واخا باغا داك حبي حنانك، ولكن مركزه على الخدمة، على الوليد اللي عنده 10 سنين، وعلى راسها. كنصوب انا وياها هاد الحق الله العظيم، شي خطره ندير لكم نوريها لكم والله. ملي كنمشي نصوب طوالي بعد الخطرات كديها معايا، هي في الاول هي اللي كانت تديني معاها، ما نكذبش عليكم. علاش هي طاليانيه والله العظيم. انا حيت ما عنديش طاقة الفقر، ما كنبغيش نقتصد ونقلب على شي حاجة اللي تتكون لا هذه رخيصة، لا نقص لكا اورو، لا نقص لكا جوج، هذيك طاقة الفقر. لا انا كنمشي غير المحل يكون مزيان هو اللي كنمشي نصاوب فيه ضفراني. هي كتقول لي قال لا اجي نديك لواحد البلايص مزيانين والله، وهي تديني لواحد النهار لكل عيالات الروسيات كاينين في الديور كيصاوبوا الشفار وكيصاوبوا الضفران، وعاد رخصو تخلي نصو. قالت لي كتصاوبي ب 50 اورو ليدك ولا 40 اورو، اجي تصاوبيها ب 30 اورو 25 اورو في الدار. ومشيت انا وياها للدار عند واحد الروسية وبدات بغات تصاوب لي ضفراني جيل، وقالت لي لقيتها سوقها خاوي، يعني داكشي ما تصاوبش لي مزيان. قلت لها عاد خصو تخلي نصو، واخا ما فهمتنيش وانا فهمت راسي. كنمشي عند الشينوا اللي خارجه عليهم داكشي وكندير. انا درت واحد story وتشوفوا، ديما ديما انا كندير story، قالت فين ما نمشي شي بلاصة كنديرها. انا راه عارفه راسي مخيمه والله، هذا المخيم كنستمتع به اللي عطية لي الله، والله تنستمتع به. قال لي ربي نوضي وضحكي ونشطي وعومي ولبسي وقادي شي كون كان داكشي ما قال لنا ما ديروش كون كاع ما مخرج والله، والله العظيم. سيري للطبيعة وسيري للبحر وضحكي وتفوجي، ما تبقايش ها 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 تشكي. المهم خلوني في القيصر، انا كندرع. خلينا فين؟ في الطالقانيه. قلت لكم حتى لهنا غدا زوينه. الراجل مات خلى عليها الولاد، الولاد الكبار كل واحد فين مشى، قعد 10 سنين. داك ال vice اللي فيها كتقلب على سميتو، ماشي بحال ديالنا حنا، ماشي بحال ديال موريتانيا. كتبغي الراجل، يا ربي وبغيت الراجل هذيك وديك هذيك، وتحبس كلشي وتبقى مركزه على الراجل. لا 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 لا، دي خدامه وناشطه وضاحكه، نخرجوا انا وياها ونضحكوا كذا، بعض الخطرات تخرج هي وصحاباتها اخرين، تخرج مع دارهم، تخرج مع كذا وهذه. ولكن هي ملي كنبداو نهضروا حنا العقالات كان ضروري كتعطيك واحد الحاجة اللي كتكون حاجة محتاجاها في حياتها كتقولها لك عادي عندهم. قالت لك ما كرهتش. فهي عاودت لي واحد القصة كانت وقعت ليها، ودابا انا كان عليا نقول لكم شحال هادي، حيت انا كنعرفها مزيان سنين هادي وعندي قصص ديالها بزاف. عاد بغيتو قصص ديال تينا عاودوا كتبوا لي، عطينا قصة ديال تينا ونبقى نقول لكم قصص ديالها بزاف. المهم هاد القصة ديالها مع مغربي، هذاك الشيء علاش انا قلت والله تنقولها لكم. السيدة قالت لك انا خدامه بخير، بغات شي واحد اللي كان طايحة مع واحد الطالياني، بوزبال تنعرفو هنا، كان معاها ومكرفس عليها profitage، عطيني فلوس، ويبغي يشم ويبغي يكمي ويبغي يشطح ويبغي كذا، وهو صغر منا بواحد عامين 3 سنين، فهمتي؟ فكانت هذيك اللعيبة ديال بان اعطيني بغيتي انت اللي بغيتيني وانا مدخلاني للفيلا ديالك ولدارك وكذا وهادي. شوية بشوية ولا هو عزيز عليه، تيبغي يبين راسو بان دوك نتوما الطاليانيين نتوما راه فيهم داك القضية اللي كيترينيو الحديد، عندك صحابكم بان راه عندنا في موريتانيا، الا راه كاينين حتى عندهم هما كيترينيو الحديد وكذا. مؤخرا ولات عنده واحد الكرش قداش ما بقاش زوين. المهم كان طايح معاه، ضرب معاها واحد الفتره، مني ولا صافي بدا عليها بالكريسه جاري وبغيت وخاصني وعطيني، وشوية ولا يتلح يضربها وكذا. وهي هي كبيرة في السن وكتصغر راسها والله العظيم. تخيلوا معي انا متابعه، هي متابعاني واخا ما كتعرفنيش اش كنقول، وكتقول لي كتعجبيني. قالت لي شحال من خطره نحطك وكون بغيت نتعلم تنعلم شوية العربيه، قالت لي نبغي نبقى نصنت لك وكايا هويله هويله حتى هي. المهم حيت هي كتبغي تعرف العادات ديالنا وتبغي تعرفنا كيفاش دايرين. كاع شحال من خطره كتبقى تسولني الحق الله العظيم. قالت لي واحد النهار والله العظيم زعما ما تقلقوش مني وانا كنقول لكم داكشي اللي كاين، يعني راه ما تنبغيش نعاير ولا نعاير. انا راه علاش قلت لكم اليوم ما تقارنوش اللي قال طالقان مع المغرب، راه كنهضر على موريتانيا. قالت لي على الاسلام ديالكم في موريتانيا والله العظيم. قالت لي شنو الحاجة اللي ما خصكمش ديروها، حيت كتسمعي كاع ديك المايالي هو الحلوف، المايالي ما تبغيوش المايالي. قلت لها خلي علينا المايالي في التقار مسكين، والله شي نهار يخرج لينا تا ويبقى يغوت ويدير يدو في ودني ويقول لك اللي كتقولوا ما تتبغيونيش. قالت لي كاع وشراب، قلت لها، قالت لي راه قالوا بان حرام في الاسلام الشراب والحلوف هو المايالي بطالكانكا وشحال من حاجة اللي حرام. قلت لها ايه. قالت لي كاع وانا شايفه المغاربة عندكم تتشربوا بزاف. قلت لها لا راه ماشي كلشي، وانا عرفتي انا عرفتوني تنبغي ندافع على بلادي. قلت لها عندنا الاسلام فيه وفيه، يعني كاينين المسلمين ديال السنة ومسلم ديال الشيعة، حق الله وانا نلصقها في شي اسلام اخر. قلت لها ماشي ديالنا ونكذب عليكم، وهي ديما كتمشي في السكيريه كيشربوا ويفطروا رمضان ويكذبوا وحق الله. وقالت لي كاين اللي عزيز عليه يدير كاسكروت ديال الميالي وياكل حلوف حيت تلقاه رخيص، يشد الهبره وياكل وتيقول لهم راه زوين، وانا نبدا نمسخ في راسي ونبدا نمسخ في بلادي وانا نقول لها لا. قلت لها لا راه فيه وفيه ماشي قلت لها شتوما نتوما عندكم ديانات هنا. قالت لي، قلت لها حنا راه عندنا ديانات، خليتها موضره. المهم رجعوني للقصة قبل ما نبقاو اليوم غنهضروا على بلادي من بلادها. السيدة قلت لكم فين وصلنا، بقات عزيز عليها الحب وحناني، باغا حتى هي بحالها بحال البنات. المهم قالت لي كاع انا فت هذاك الطالياني اللي كان تيضربها وكذا ودعتي كاع وياه، هذه سميتو ايرنس والله. وهي تقول يا صافي تفارقت انا وياه هادي، وتا تنعرفو تنشوفو هكذا ما تنحملوش. المهم قالت تقول لي كاع واحد النهار قالت لك كنا نطيح مع المغربي، تا المغربي كنعرفو حيت كان ساكنة شوية قريبه ليا، نخرج بالطوموبيل جيت بالي كاع السلام، هي تجي عندي نمشي عندها. وهي تقول كاع ملي طحت مع المغربي، حيت انا بغيت نعرف كيفاش طحت مع المغربي. انا درت لها ديك سؤال، لحتو ليها، بغات تقول تعاود، بدات تعاود لي دكر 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 دكر. عزيز عليهم تعاودهم، هما يعاودوا لك على بيت النعاس وعلى السفاتي وعلى كلشي كلشي، والله العظيم. المهم وكي تقول لي كاع تعرفت مع المغربي، قلت لها كيفاش؟ قالت لي كاع انا خدامين عندي الناس par téléphone، تليفون وكدايا، وخر الشهر كتصيفط لهم الفلوس من البنكات وكذا، كتقدر تلقى كاع دوك الناس اللي خدامين عندك كتشوفهم جوج مرات ولا ثلاثه، ما ماشي. قالت لك قال لي واحد السيد مغربي، عافاك راه واحد السيد يلاه جا من المغرب ومسكين يتلاوط ويبات برا وكذا وباغي يخدم، دابا المشكل ما عندوش الوراق، وسامعوا الخير. قالت لك وانا نقول ليه، وانا كنخاف بنادم اللي ما عندوش الوراق راه يقدر يضربني ويهرب، يقدر يكريسيني ويهرب. انا ما اما الوراق بنادم تيتعرف حتى بالكاميرات، يعني حتى ولا دار لك شي حاجة هرب بالكاميرا، فترن شكون هذا بالكاميرا، كيدير الوجه كيعرفوه بالملامح ديالو، سميتو سميت مو داك، كيطلعوا هنايا البوليس. ولكن بنادم اللي ما عندوش الوراق ما تيدير الزبله وكيهرب، ما كيعرفوش، فهمتوا؟ هنا فين واقع المشكل هنا ديال طالقان، حتى بنادم اللي ما عندوش الوراق تيقولوا لي جي دير اللجوء، جي دير هادي، المهم خاصك تلصق في الدولة باش تعرف شكون انت. فالمهم هي قالت لك انا خفت من ديك القضية ما عندوش الوراق. انا عاود لي قال المغربي اللي كنعرفو وما هو شخصيا، قالت لك باقي ما شفتوش. المهم هو يقول لي دابا نيت هاد السيمانة راه عندنا الخدمة، دابا هي خدامين عندها مغاربة وسود امريكان ومصريين، وكانت هذيك السويمينه عندهم الخدمة ديال بحال شي مكازه كبيرة باغيين يبنيوها، فهمتي؟ وهي الكابوه حيت هي صاحبه الشركة، فكانوا الخدامة خاصها بزاف، خاصها البناية وخاصها اللي كيصوبوا في الماء واللي كيصوبوا كذا. فقال لها المغربي اجي نشوفوا هاد السيد اللي ما عنده وراق راه خدام مزيان، تيعرف يخدم هادشي زعما في البلاد، كان يعرف ناضي تيعرف يخدم، نجيبوه يخدم معنا نيرو، يعني بلا وراق بلا والو وخلصيه. قالت لك درت شي حاجة خايبة؟ قلت لها لا. جابوه السيد بداو يخدموا. النهار الاول الثاني قالت لك واحد النهار كتهز الكات ديالها كتبقى تدور عند الخدامة، الناس اللي كتصيفط، كدور عند البنات اللي كيجيو فوق الدروجات، تدور عند هادو، تدور باش تشوف، لان هي الكابوه. قالت لك تندور انا، قالت لك ولا في بالي بان غيكون زوين ولا في بالها. قالت لك انا جالسة كندور وكذا وصلت، قالت لك هو يبان لي beau gosse جالس كيخدم. نقول اول شكون هذا ال beau gosse؟ قالت لك يضرب لي الطن بان السيد اللي ما عندوش الوراق هو اللي ما كنعرفوش، اللي ما عمرها شافتو. ايوا قالت لك وانا نزل من طوموبيلتي مشيت لعندهم، مخلطين دراري مصريين مغاربة وكيخدموا، وهي تقول لهم ردوا بالكم الا جا شي حد تقول للسيد اللي ما عندوش الوراق يهرب، زعما ما يبقاش جالس مع فوسط منكم، تجي شي تفتيشيه، تجي شي لعيبة شي كذا. ايوا قالت لك، وقالت لك نقول لك المغربي اللي كنعرفو، قلت ليه اللي عنده الوراق، قلت ليه فين هو اللي ما عندوش الوراق، نعت لي على البويكاس، قلت ليه كلموا ليا، تعرف طاليانيه؟ قال لي شوية راه قاري، يعني حيت الفرنساويه قريبه للطاليانيه قاري راه يفهمك. المهم قالت لك، قالت لي جيبوا لي، جا وقف، قال لك حتى هو تشاو، قلت ليه تشاو دادي، قلت ليه شنو سميتك، بدا يهضر معايا الفرنسية مخلطه بالطاليانيه وتعلم شي حاجة. المهم وانا نقول ليه معايش غتساليو الخدمة راه غادي ندوز عندكم، وقالت لك وانا نقول ليه هو وداك المغربي ناكل واحد البيتزا، حيت حنا طاليان هنا ما يعرضوش عليك، يقول لك يلاه نمشيو نديرو لك ال resto ونديرو لك طاجي، حد جري يقول لك البيتزا، كتلقى تخبط فمو مع البيتزا، ناكلو بيتزا، قلت له البيتزا ولا كافي، قهوة بيتزا كذب عليك الكذب اللي يقول لك شي طالقاني نعرض عليك وندير لك ونفع. هي دابا يقدر يقول لك البيتزا ولكن الا وصلتو شي عراضه زوينة ربما تقلبوها وتاخذوها باستا سباكيتي ولا كذا، ولكن البيتزا كتكون هي اللي كينطقوا بها. قالت لهم ناكلوا شي بيتزا، المغربي اللي عنده الوراق قال لها واخا. المهم قالت لك هزي طوموبيلتي مشيت، قالت لك لحمي شوك، هي قالت لك والله صرت ما نكذبش عليكم، قالت لك لحمي مشوجه، قلت زكا هاد البيكيس مسكين كيضيع، نوقف معاه نقادو ليه وريقاتو وكذا وهادي. المهم السيد جاي حارق بعدا هكا، ما عنده لا ورقة لا والو، ما قالت لك ما عرفتش كيفاش غادي باش ندير ليه الوراق، تنفكر انا خليتهم يخدموه، انا غادا تنقول هاد البيكيس بغيتو يبقى معايا ونقاد ليه الوراق وكذا وكذا. المهم لحقت الوقيته اللي درت معاهم، هزيتهم مشينا ناكلو البيتزا، ودورنا الهضرة، ويقول لي المغربي اش كاين، قلت لك وقفي معاه مسكين باغي يقاد وريقاتو وكذا وهادي. المهم قالت لك انا نقول ليه دابا راك خدام، المهم فليسات خدام، غادي نبقى نديبانيك في الخدمة باش ما تبقاش بلا فلوس. قالت قالت الوراق خليني نفكر لك، قالت كلمة العيب، فكر لك ونشوف لك كيفاش غادي ندير لك الوراق. ويا كاين حل واحد هو الزواج، ما كاينه حتى شي حاجة. المهم. قالت لك انا ما قلتليش جواج ولا قلت لي، المهم قلت لي نفكر لك. السيد بقى خدام نهار الاول الثاني، قالت لك وليت نحلم بيه والله العظيم. قالت لي بوي قيس، انا قلت لها منين في البلاد؟ قالت لي كاع هي قالت لي كاع مراكشي، ولكن زيدو كابر في كازا، هادشي اللي قال لها هو. ولكن انا ملي شفتو هو في الملامح ديالو كازاوي، عرفتو؟ حيت المراكشيين احتراماتي ليكم، نتوما زوينين، انتوما مشيتكم زوينة، تي الاناقة وتيتي وياه وديك. الكازاويين عندنا شوية حارشين والله. المهم قالت لك شديت معاه الخط، ولينا مرة مرة نشوفو نشربو قهيوه تيتي شوية تيتي هادي، بدينا نضحكو. بدات قالت لي بدينا، حيت قلت لها اول بوسه اول تعنيقه، قالت لي بدينا عاد نتخابشوا، عاد كندير ال train، عاد شد ليا في يديا هو يعبزني صافي وحنا نبداو. اي خوتي بدات لي الحب مع المغربي. قالت لي كاع المغاربة نتوما واعرين. قلت لها سكتي رانا عزيز عليا قلة الحياة، نخرج نيشان نبدا نعاود لكم داكشي اللي قالت لي كاع، ولكن ما نقولش لكم. قالت لي كاع طريف، قالت لي في سفاتي وفي العلا مزيان، في كلشي مزيان. قالت لي ويعاوني في الدار ويمشي يخدم ويجي ويقول لي كاع نمشي نتقدى ولا كذا، يعني داكشي اللي كانت باغا. طحت في داك الفيلم اللي باغا، شفتوا؟ كلشي زين فيها. وحنا عارفين حنا المغاربة ديالنا هاد القضية، الراجل مني يبغي لك المراة وبغى يبداها كيبداها بواحد الطريقة ولا في الخيال. يعني طيح طيح. المهم قالت لك وليت بالي معاه صافي، خاصني ندير لي خاطرو ونقلب ليه. المهم قالت لك طحت في الحب. حب ماله اش فيه؟ قالت لك شديت معاه الخط وشوية، هو كان ساكن مع شي دراري كارين على posto letto، تيكريو ناموسيات وتيكريوهم ب 150، 200، 300. يعني مشيت معاكم بعض الخطرات كاينين على حسب الاحياء والمدن. مثلا كريتي خارج على ميلانو بشحال تقدر تكري الناموسيه كاع ب 30000 ريال، ها الناموسيه كاع ماشي الدار. ولا كريتي فوق قريب لميلانو كتوصل معاك حتى 60000 ريال غير وين ميسيكا في ميلانو. علاش؟ حيت كيقول لك كاين على المترو بنادم كيمشي يخدم تما كلشي قريب، اما خارج ميلانو خاصك شحال ديال المركوب وكذا. المهم قالت لك كان كاري مع الدراري نوي ميسيكا، وانا مني تزعط فيه ولا يجي عندي وكذا وهادي، قلت لي جيب حويجاتك، جاب حويجي وجا عندي. وي قالت لك يتقدى ليا ملي نكونوا جالسين يرد معاه البال وكذا، يعني ضريف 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 ضريف. قالت لك دخل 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 وعشش. ايوا قالت لك صافي وانا نقول ندير ليه خاطرو نصوب ليه وريقاتو نجوج بيه. قلت ليه نديرو جويجه وغادي تصاوب وريقاتك، تقادينا حنا مع بعض. قالتنا ما تقاديناش arrivederci، حيت هما طاليان وكدايرين ماشي بحالنا حنا، يعني ماشي المراة الطاليانيه ما داخلاش معاك في العلاقة على اساس موت ولا حياة، يعني ديال انا وياك نبقاو تنموتو تنشرفو تندير، لا لا ما كيمشيوش بعيد، هما هي كتلعب حدا رجليها. كتقول لك في حالات ما كانش شي كون كنا كندخلوا العلاقة بحال اللي كيدخلوا بها الاوروبيين والله ما نطيحوا في هاد الافلام اللي كنطيحوا فيها حنا. اصلا ديري بحال النساء الراجل المغربي راه تيدخل في العلاقة بحال هكا، كيدخل تيقول لك ونجيب صدقات ما صدقاتش الله يعاون. علاش هو ما كيبكيش وما كيتفقاش وما كيمشيش لعند شي وقافات؟ المراة داخله وتتشوف فيه هوية وكتنسى، كتكفر، كتنسى سيدي ربي وكتنسى الدنيا وكتقول لك لا هذا هو سيدي ربي وهذا هو الدنيا وهذا هو، لا ما كانش هو ما ناكلش، ولا ما كانش هو ما نعش، ولا ما كانش هو ما نضحكش، ولا ما كانش هو ما نعيش. وحق الله هذاك راه كفر والله حتى كفر. تخيل دابا ربي عطاك بزاف ديال الحوايج وانت مركزه على الراجل ولا ما كانش هو. المهم خلوني في القصة قبل ما عرفت فين غنمشي معكم. فالسيده قالت لك، قلت لي نقاد لك الاوراق. اول حاجة مشينا نقادو ال passeport، ومشينا ثاني قالت لي قال المقاطعة ديالهم تيقولوا لها ال comune، دارت لهم بان هاد السيد جاي عندي جا عندي وبغينا نتزوجوا، وقالت لك بديت نصاوب لي في الاوراق. دارت لي الاستضافة لان السيد راه عندي في الدار، مشات تصاوب ال passeport قالت لي الوريقات، قالت لك كنا نتزوجوا شوية بشوية وحنا مع بعض. السيد ولا خدام وليت هو اللي خليته يقابل لي الخدمة. يعني مثلا عندي 4 ديال الناس الخدامة هنا كنقول ليه سير جاي هو permis ديالو كلشي اللي كنعطيه الطوموبيل نقول ليه سير عندو هادي سير هكا سير هنا. قالت لك عجبني الحال، وليت انا جالسة في الدار قالت لك ندير طابليتي ونشقى ونقاد وكذا ونيجي ويبان البوسان تاعنا كشي ديك الحياة الزوينة ديك اللي كتبغيها كل مراة او الراجل تيقول بك فيها في العام الاول. المهم قالت لك غادي زوينين. قالت لك واحد النهار هي دابا ماشي ملي قالت لي شنو المشكل اللي خلاهم تريبوا الحفلة، لقيتها بان هذيك هي باش كيريبوا كاع الحفلات عندنا في المغرب. كان زوجي كاع هي دابا هو شبع مرقه، شبع سباكيتي. انا ما كاينينش يضربوش المرقه، شبع في كرشو وعرف صافي ضمنها. قال لها خيتي هي كبر مني شوية بالسن ودخلتني لدارها ودارت لي استضافة ودارت لي ال passeport وصافي غتصاوب لي الوراق، واجي نشوف شي وحيده صغيرة من عندنا من البلاد. يا الهويل راه بطاطا بطاطا، شوف قلبك فين داير، ما تدخلش ابليس يبقى يقاد لك في الطرقان. صافي لقيتي هادي بنت الناس شاده معاها وصافي وقول بسم الله، ماشي انت شاد هنا والشيطان لاعب لك في قنت اخر تصدقي. المهم قالت لك السيد بان ليا تليفون، وقالت لك في الاول كان عا كيلاوحو كيدخل تيشد تليفونها شوية ولا كارد بالو مع التليفون، كنشوف ليه عينيه كيدير وش التليفون ديالي وانا نقول زكات كاينه شي حاجة. ايوا السيد شوية بشوية نصيبو يهضر في الطوموبيل، يبقى مثلا ب3 دقائق 4 5 بحال دابا كيجي ويبقى في الطوموبيل تحت، يبقى شحال ويبقى يهضر في التليفون عاد كيطلع. هي قالت لك وليت راده البال ولات كتنزل، حيت قلت لكم واحد ال petite villa راه حيت ماشي عندها petite villa بحال هكا كتدخل سميتو عاد كتطلع من الباب وتطلع لدارها. هبطت تشوف لقات السيد ها تيهضر مع شي وحده. المهم وقفت عليه، قال لها كنهضر مع مالين الدار. قالت لي OK. قالت لك في الطوموبيل قال لها كان زعما كنهضر مع العائلة وكذا، فبين لها بحال زعما كنهضر مع امي وكذا، امك راه كتهضر بالعربية طلع وهضر فوق، علاش كتهضر لتحت؟ المهم قالت لك طلع، وانا نقول ليه شوف الا كانت عندك شي علاقة ولا شي حاجة بلا ما تخليني نبقاو طالعين هابطين، هادشي راه مازال عنده. هي اصلا قالت لك انا حبي يعني قلت زعما مثلا جاو ال contrôle وجاو كلشي تيجي وتيعرفوا بان راه هما مجوجين، حيت كاين اللي كيتزوجوا بالفلوس، كيمشي قلب على طاليانيه كيعطيها 10 المليون كيتزوج بها بالفلوس. انا قالت لك انا بغيت ندير فيه plaisir، وثانيا انا عاجبني بغاتو وصافي. المهم قالت لك تما شكيت بقيت راده البال وانا نبدا نتقال في المواضيع ديال الاوراق ديالو. قالت لك فيما يكون شي موعد ناجلو، فيما تكون خاصة شي ورقة ما نمشيش ليها، خصني تنشوف انا معامن، ما نمشيش نصاوب الاوراق الواحد وصدق في الاخر يدير لي زدا والرو. ايوا المهم قالت لك بقيت راده البال. واحد النهار قالت لك وانا نهضر مع داك المغربي لا وقال لي عرفها به، او كانوا هما مغاربة وما يسرقين وش لا ولا والي. ايوا قالت لك وانا نلقاه، قلت لي نشربوا شي قهوة، مشات هي ويا القهوه. قالت لي السيد راه غنتزوج بيه وكان قالت لي في الوراق، قال لها هي راه قالها ليا وكذا وهادي وراه ظريف وهادي. قالت لك وانا نقول ليه لا راه السيد عنده شي وحده وكذا، ولا عندك تشكي هذيك خيتي راه كان معاها شحال هادي وتفارق معاها، وهذيك السيدة وراه حتى هي كانت حارقه وطاحت على واحد الطلياني وقاد ليها الوراق، وراه كانت في فينيزيا وتحولت لفيرينا. قالت لك انا عاد حيت كلمة عاود لي صاحبو وكلشي من طق طق حتى السلام عليكم، بان راه طايح مع شي مغربية غادي كاينه في الطاليان، وهذيك المغربية حتى هي كانت لاعبه على شي شويبيني وبغات تفتخو في سميتو. قالت لي جيت تفتخ وانا نفتخ ونتلاقاو من مورا الفتيخ تي تي تالا. ونقى قالت لك المغربي جالس يقول لي ولا وراه تفارق معاها وراه هي هويله ومزعوطه فيه وكانت كتجي عنده الخدمة وتيتي وهو مسكين شحال هو حارق وما عنده لا ورقة لا والو وريدي تيتي. عرفتي هي ملي قالتها ليا قالت لي كاع هذيك القهوة جلسنا نشربوا قهوه، قالت لك خديت ثلاثة القهاوي من وراها، قالت لك عا باش بغيت نبقى نعرف اشنو كاين. ايوا قالت لك المغربي وليت كنزين ليه وكنسل منه لسان، قالت لك وبقى يعاود. قالت لك نتوما المغاربة قالت لي زوينين، قلت لها لا في هذه كاينه، هذه ما نقولش لك شي، حنا المغاربة في الطاليان والله تنحطوا بعضياتنا، والله تتنبرقوا بعضياتنا. انا نخشي راسي معاكم علاش؟ باش ما تقولوش لي قلتي لا، انا واخا ما عنديش مع المغاربة يعني اللي كاينين في الطاليان، ولكن والله وتما والله تا كاينه. يا ناري اش كنديروا مع بعضياتنا، علاش تمسك عليك الله وانا باقي ما مسكش عليك الله، وعلاش تعدك وانا مع ناري. ويقول لي شي طالياني شوف ليا ولد عمك مغربي جيبو لي يخدم، تيقول لك هي نجيبو انا باش يخرجني، تيقول لي ما عندناش المغرب سدات، ما بقاوش المغارب، ما كاينش الحراقه، ما كاينش شي واحد مخصوص، حنا كاع لاباس علينا، ما يعتقش. ها والله الا شتيها وتقولوش ليا ما نعممش، لا هادي فيها كنعمم. الطرد قولوا موتوا، حنا كنعرف انا ويلي ما كايناش شي وحده اللي معايا طالقه في هنا وتقول لي ويلي دارت، وشكون اللي دار فيك الزبله؟ مغربي كاع، شكون انت اللي دار فيك الزبله؟ مغربي. ما كاينش هنا مع بعضياتنا، ما الطاليان والله ما تقدوز ليهم، سوا مسكينه هادي جد عشرة عليها. المهم السيدة قالت لك صاحبو عاود ليا كلشي بان راه طايح مع مغربية وكذا. المهم انا قلت ليه arrivederci ciao، مشيت في حالي. السيد قلت لي صافي كمل، كان يمشي يخدم خدام عندي، قالت لك مشيت في حالي. لداري ودورتها في دماغي، قلت زكا السيدة طايحة على شي شويبيني وجالسه تفتخ في قنت، هو باغي يبدا يفتخ في كانا، وفي الاخر غيتلاقاو هما مقادين وتصاب بحال ضحك على كانا. قالت لك وجاب الله بان فاقت من الفيلم قبل. اما قالت لك كون قاديت لي الوراق، واخا تكون تقاد لي تقدر تحيدهم لي، حتى الطاليان عندهم قوالب باش يعرفوه. المهم حتى انا قالت لك بديت كنسل منه، واخا راه صعيبة، قالت لك والله العظيم، قالت لي صعيبة باش تكوني مزعوطه في شي واحد وتبغي تخطي باش تسوسي منه، خايبة. قالت لي طحت في واحد الموقف خايب خايب. شنو اللي صعيبة في العلاقة؟ هي ملي تتكون المراة والله العظيم مازال الراجل ولد الحرام بالزربه كيدير الزدو. علاش كيكون عنده البديل بالزربه؟ تكون عنده وحده اخرى صافي كيشد مع الخط وكيبقى يقنع راسو بان السيدة ما كتسوى ما كتصلح، خنزه فاعله تاركه، والدماغ ديالنا اللي قنعتيه بشي حاجة بالزربه كيعاونك. المراة لا، المراة ملي كتبغي تفرق تتبقى تفكر داكشي الزوين، والدماغ ديالها ولد الحرام تيكون نيشان عنده واحد العلاقة مع القلب، كيبقى زدح ردح والبكا والدموع وخنونه. قالت لك ماشي ساهله، ملي عرفتو على حقيقته بغيت ندير ليه زدا والرو، يعني بغات دردبو كيفاش غديرها. قالت لك وانا مزعوطه فيه، تخيل ما قالت لك بحال وليت نكذب على راسي، راه دماغ تيقول لي كاع دردبي، وراه دماغ اخر تيقول لي لا خليه مالو خديه. ويلي قالت لك تنقول ويلي راه باينة كيضحك عليا. المهم قضية الاوراق ما بقيتش باغا نديرهم، ولكن باش يخرج من عندي الدار قالت لك ما قديتش، والله العظيم قالت لك ما قديتش. عرفتي ملي قالتها ليا ما بقات فيا، حيت بغيت نقول لها راه عندنا عراب هوك شلو ولا والدين الدريات طايحين في هاد الزنقة، بان الراجل ما كيسوى ما كيصلح وفويسد وخاين وقمار وشفار وعوج وخانز وما تيغسلش رجليه وفمو خانز وروينه وكذا، وما تقدرش تفارق معاه ولا صقابي وتقول لك الزعطه. المهم قالت لك انا بغيت ندردبو لان خفت منه، انا باغا نقاد ليه الوريقات ونقاد ليه وهو تيخطط مع الاخرى غيبقى فيا الحال وكذا. ايوا قالت لك تيجي وتيقاد معايا مزيان زعما تيتعامل معاه معاملة مزيانه وكذا. اول حاجة قالت لك قلت غادي نبدا معاه في الصداع باش نكرهو، صافي وليت بغا نبدا نعاير فيه ونغوات ولا هو يرطب معايا وانا اللي نغوات شوية، تنبدا نكذب في راسي تنقول لا السيد ما دايرش، وشوية وليت كنقول باش نقتنع ونقنع طانطو ديالي. طانطو ديالك راه شكر عندنا جوج ريوس، علاش تنقولوا من بكري واحد الراس قال لك نمشي للحمام، واحد الراس قال لك نمشي للميريكان كادي، واحد الراس قال لك نتفارق معاه، واحد الراس قال لك لا خليه. قالت لي كيفاش غادي نقنع داك الراس الهويل داك طانطو؟ قالت لك كنا نقول نتبعو بطوموبيلتي. ايوا قالت لك كان كيسالي الخدمة ديالو كنشوفو هو غادي للبار عند صحابو يشربوا قهيوه، تنبدا تابعه. قالت لك تنشوفوها هو كيتلاقى معاه هي كيهضر هو وياها يبقى شاد ليها في يديها. ايوا قالت لك تنحط طوموبيلتي شحال من خطره نتبع وشوية وتيهز وجهي. قلت ليه زكا زكا، قلت هكا داير. قالت لك انا عندي الكات وعندي طوموبيل صغيرة وعندها بشكليط وعندها شلا عندها الكراج نعرف اش عندها. بشوية نبدا نعاود لكم تسداد انا. قالت لك اول حاجة حكيت ليه الطوموبيل، قلت ليه لا راه خاسرة بغيت نديها عند الميكانيك وغادي نصاوبها من تما غنبيعها وكذا. صافي قالت لك شوية بشوية وليت نقول ليه راه جايين عندي ولادي وكذا، ما خصكش تكون هنا في الدار. هو يعيق بيا قال لي شتك تبدلتي وحنا تا بدينا نقادو في الاوراق وهادي. قالت لك انا نقول ليه لا ما نبقاش نصاوب لك الاوراق ما نديرش، انا راه شفت كلشي وعرفت كلشي. قالت لك هو ثاني وبدا يعاود لي قال راسو ولا ديك السيدة دابا احنا عندنا في المغرب في شكال ملي كنكونوا مع العائلة ولا قلنا غنتزوجوا العائلة كيدوروا في بعضياتهم تي تي لا وانا كنديرها في خطره ولكن انا كنبغيك تي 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 تي, تي. عرف راسها لقى راسو تفرش. قالت لي واخا طير معزة الوراق ما غاديش نصاوبهم، قالت لك ما صاوبتهمش ليه، واخا طير معزة ما تبقاش معايا، بغيتي تبقى خدام راه خدام بحالك بحال الناس راك. المهم الا جات شي contrôle ولا ديرة ما كنعرفكش. ايوا المهم قالت لك صافي وجمعت راسي. تخيلوا معي ناري عجبتني هاد النقطة وهاد ال sticker وسطروا سطروا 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 عليه بزاف حتى وحده ما تقديرها والله. قالت لك انا مزعوطه فيه وجريت عليه يا ومشى، وجالسه كنبكي وكنتركل وكيبان ليا في الدار وتنتخيلو زعطات فيه زعطه راه خايبة، ونعس نبكي ونفوق نبكي ونمشي للتليفون نبغي نصوني ليه ونحط التليفون ونقول له ناري حتى وحده ما تقديرها مخيقره كنت توحشتك بغيتك عاودوا لي الدرجات بزاف والله. المهم قالت لك تفارقت انا وياه صافي. شوية مشيت قلت لولدي انا جاية لعندك، مشيت جلست مع ولدي واحد يومين شوية. قالت لك هزيت ولدي الاخر اللي عنده 10 سنين كانت جات العطلة. مشيت نفوج، نتسارى، دور من هنا دور من هنا، وعندها الاصدقاء وعندها كاين المعرفة وكان هادي. قالت لي صافي. دابا المشكل انا بيني وبينها، دابا انا كنهضر معاكم بيني وبينها شي 20 دقيقه. ها هذاك صاحب الاولاني الطالياني حتى هو كنشوفو، يعني هو في المدينه، والمغربي حتى هو كنشوفو. والله يعني حتى هي كتشوفهم بجوج، مادام كتشوفهم انا كتشوفهم، ولكن والله ما مسلقه حاليا. قالت لي راه بغيت نخبشها مع واحد الخينه من شيشيليا، وراه تا هو جا لهنا وكذا وباقي كنشوف وكذا. قالت لي المهم حيت اللهم ولد بلادها براقي وكذا، ولات تحس بالشمته. والمغربي خويا تا ملي باغي تشمتها بعدا درت بغا الاخرى، علاش دايرين الشوهه ولا تبقى تتفرش. المهم السيدة حاليا قالت لي يعني دابا تفكت معاه، وقالت لي المغاربة نتوما زوينين، وقالت لي انا شفت زعما الطبع ديالكم وعاشرت السيد عندو هنا في الدار، وكان كيفاش الطياب ديالكم، كيفاش المعامله، كيفاش تيتي تيتي تيتي. قلت لها كلشي هادشي كاين، انا ما نكذبكش فيه، زيدي زيدي زيدي. قالت لي ولكن علاش هذيك القضيه؟ قلت لها هذيك هي فين وحدين كاملين حتى في المغرب. قلت لها تركبي وتمشي للمغرب وتحط رجلك في المغرب وتلاقي مع المغربي، قالت تمشي عند شي حي ما نقولش لك يعني اصغر مدينه، غتقول لها السلام عليكم علاش طلقتي، تقول لك راجلي شوية مل مني ومشى عند بنت عم جدة امو، ولا مشى عند صاحبته، ولا تعرف على واحد. دابا ولا عندنا حنا رجال تيتعرفوا حتى بالرجال يتصاحبوا معاهم. قلت لها هادشي عندو جاري به العمل. قلت لها نتوما هنا عندكم في طاليان؟ قالت لي لا حنا ما عندناش الغدر. وبصح حنا تقليدية الدريات، على ما شفت انا في هاد المدة اللي انا كاينه هنا سنوات، ما عندهمش هاد القضيه، عندهم 1 + 1 = 2. الراجل مع المراة محابين هكا، نهار هو كيشوف شي وحده كيجي يقولها لمرته انا القلب ديالي تحرك مع وحده اخرى، دابا وليت كنبغيها، يا اما نجلسوا انا وياك نربيو دوك الدراري وبقاي باركه، يا اما بغيتي تمشي عند شي حد سيري فين بغيتي ونطلقوا حبيا. كيمشيو بلا بو تربح بلا مكامشه بلا بديدي كيدي، كتقول ليه ناخذ هادي، تيقول لها خدي هادي، ناخذ لك الدار، لا تاخذ لك الدار، لا انا بغيت هادي. والله ما نكذب عليكم، انا طالقاني قايله لي واحد النهار كان كيسحابني انا مجوجاش والله، ويقول لي نتزوج بك والله، وبقيت كنشوف فيه ويبدا يعاود لي مسكين، وعجبتني التعاويد ديالو. وانا رانا ما قلت ليه انا راه مجوجه، المهم انا بغيت نسمع ديك التعاويد حيت الخلية في واحد القصة ولا في الخيال. قال لي انا كنت مزوج بواحد السيدة كتبيع الورد، والله ما نكذب عليكم. ايوا وقال لي ولدت معها بنت، وهي فايته مزوجه وعندها بنت، يعني المراة ملي تزوج بها جات هي وبنتها. قال لي وقبلت عليها على بنتها ولدت معايا بنت. قال لي واحد النهار وهي تقول لي رانا كنبغي واحد، وراه مشات لعند داك الواحد والبنات هما معايا في الدار. قال لي تزوجتي بيا واحد شوية البنات راه غيكبروا ويمشيو تما عند صحابهم وكذا ونبقاو انا وياك. قلت لي زكا زكا رجع شوية marche arrière والله العظيم. قلت لي قلتي لي عندك جوج بنات، تولد مع جوج بنات؟ قال لي لا راه بنتها من الراجل الاولاني خلاتها ليا. شوف الطاليان، المغربي راه ما يقبلش ديالو، بنتو ديالو قبل البنت من راجل اخر زائد بنته، وعايشين في دار وحده، هو اللي كيوكلهم هو اللي يشربهم. قال كنغسل المعينات وانا اللي كندير ودي ديالي ودي حق الله العظيم. حتى دخلت لي انا مجوجه. المهم انا قلت لي عجبتني هاد القضية، علاش بنتك ماشي بنتك وشديتيها؟ قال لي لا بحال بنتي، لا عزيزه عليك. قال لي لا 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 بحال بنتي. قال لي لا ان شاء الله دابا، قال لي دابا راه قربت توصل لسن، حيت عاد كتوصل لسن المراهقة كيعرفوا بان كيعطيو الحرية لولادهم، يعني بغيتي تمشي، بغيتي تبقاي، بغيتي تقراي، بغيتي تصاحبي، بغيتي تزوجي، شغلك هذاك. ملي كتوصل للسن القانوني، قال لي قربت توصل للسن القانوني ديالها وديك الساعة حره ديال راسها. والام قال لك مرة مرة كتجي تشوف، ما انا ما دات البنات الا راه هي ساكنة عند صاحبها. والله العظيم شوف جبت الطاليان. اما في موريتانيا لا يسمح حتى في بناته. المهم القصة سالات، السيدة مسكينه قالت لك انا المغربي ما بقى فيا الحال، علاش دار فيا بحال هكا؟ يعني انا كنت باغا نعاونو، بغات تصاوب لي الوراق، وقالت لي وشنو الغلط اللي درت زعما انا؟ قلت لها والو، الغلط حنيتي بزاف وصافي. وثانيا ما خصكش تدخلي للدار، يعني ما يدخلش للدار، خصك تعرفيه خارج الدار، نعرف شكون معاه من ونخرج معاه ونضحك معاه ونشوف الطبع ديالو، باش السلام عليكم ودخل. قلت لها الدار بدي بالك معاه. دابا ما بقاش مسكينه حتى الطاليان ما تدخلهمش. المهم حاليا دابا باغا، دابا عندها واحد العلاقة مع واحد شيشي ديالو، ربما من هنا لقدام تقدر دير شي حاجة ونعاود لكم عليها. كان عندها قصص بزاف، ونعاود لكم تاع الشيباني كيفاش عرفاتو، والله تنقول لكم، ونعاود لكم قصة ديال والديها، هي عاودت ليا والله عندهم قصص هي مشكودره ما تكونش عندنا في المغرب. الا بغيتو كتبوا لي قولوا لي قصة ديال تينا، عطينا قصص من ديال تينا. Voilà دوزو بخير. المهم انا كيعجبني نوع لكم قصة طاليانيه، قصة مغربيه.